السلام عليكم. هذا الرأي الحر من إذاعة قناة الحوار. هذا صالح الأزرق، ما قال المثل المغربي: شهد شاهد من أهلها. ينتقد الحكم في تونس ويقول بصراحة إنه انقلاب على الشرعية. وبهذا ستسمعون هذا الفيديو إن شاء الله. أو الوسواس الخناس كما وصفه البعض. عبير موسي تشتكي، والانقلاب يسارع للاستجابة بطلب التحقيق مع رئيس جبهة الخلاص وقيادات أخرى في الجبهة. ما الذي فعلته الجبهة يا ترى حتى يتم التحقيق مع قادتها؟ محافظ البنك المركزي يؤكد أن تونس ستواجه عاما صعبا جدا في حال عدم الاتفاق مع صندوق النقد، واعلموا أن الاتفاق لم يتم بعد. هيئة المحامين تدعو إلى يوم غضب احتجاجا على قانون المالية الجديد. اتحاد الشغل يطرح خيارات من ضمنها الإضراب العام. سعيد كان أعلن تمديد حالة الطوارئ حتى نهاية يناير. زوايا عديدة، ولكننا سنركز على زاوية عبير موسي وسعيد. من منهما الآمر الناهي؟ هل موسي هي شريك في الانقلاب أم عندها ربما خاطر كما يقال لدى سعيد؟ ولماذا اشتكت عبير موسي فتقدم القضاء للتحقيق مع قادة جبهة الخلاص وقد فعلت عبير موسي الأفاعيل كما يقول تونسيون كثر ولم يتم التحقيق مع هذا بعد؟ هل هناك مصلحة مشتركة في ملاحقة وتحييد جبهة الخلاص، أم أن عبير هي جزء من انقلاب سعيد كما يتحدث كثيرون في الساحة التونسية؟ سنركز على هذه الزاوية ونرحب بكل من يود المشاركة معنا في ساعتنا الأولى. الساعة الثانية سنخرج قليلا من السياسة، ولعلنا نبقى في إطار السياسة، فبين الرياضة والسياسة روابط وقواطع عديدة. هناك نجم أمامكم حل في السعودية في نادي النصر، شعبية وهالة طاغية، والسعوديون يبدو أنهم يبحثون عن النجوم وما يشغلهم أيضا. لا حديث في السعودية غير رونالدو وجورجينا هذه الأيام كما يقول البعض. كم مراتب رونالدو؟ ماذا تلبس جورجينا؟ عباية أم لباس خليع وهي تضطر للنفي؟ كيف كان الاستقبال لدى الوصول هناك؟ استقبال أسطوري. ما هي مكاسب السعودية والمهالك إن وجدت؟ ماذا يعني أن يتقاضى لاعب أعلى راتب في العالم في السعودية ويحل بها بعد أن أنهى عمليا مسيرته الرياضية؟ الرجل في 37. رونالدو على كل حال في نادي النصر، راتب خيالي وشهرة طاغية، فماذا سيكسب السعوديون؟ المشهد الآن كما قلنا في السعودية وكأنه حديث أو لا حديث غير رونالدو وصديقته أو خطيبته جورجينا. كيف سيؤثر كلاهما في الرياضة والمجتمع السعودي؟ لا تنسوا المجتمع السعودي. سنعود كل هذه النقاط في ساعتنا الثانية، ولكن دعونا نبدأ من تونس وإحالة قادة جبهة الخلاص إلى التحقيق بعد شكوى من السيدة عبير موسي. أهلا بكم. أعلن أحمد نجيب الشابي رئيس جبهة الخلاص الوطني المعارضة للرئيس التونسي المنقلب قيس سعيد، أعلن رفضه الاستجابة لأي استدعاء قضائي، واصفا إحالته هو وأربعة من أعضاء الجبهة على القضاء بأنها مسرحية قضائية. وفي كلمة له خلال مؤتمر صحفي بالعاصمة قال الشابي إن إحالته مع 4 من أعضاء الجبهة إلى القضاء يعد مسرحية قضائية لن يكونوا طرفا فيها، وأكد أنه لن يستجيب لأي استدعاء قضائي لأن الشكاية لا أساس لها من الواقع.
وأضاف أنه إذا جلب بالقوة وفقا للقانون فإنه لن يجيب عن أي سؤال حتى صدور الحكم النهائي. وقال إن القضاة الذين سيتورطون في هذه القضية لن يفلتوا من العقاب، ودورهم إقامة العدل لا أن يكونوا موظفين لدى سعيد وفق قوله. وكان القيادي في جبهة الخلاص الوطني رضا بالحاج أكد في وقت سابق أنه تمت دعوته رسميا ورئيس الجبهة أحمد نجيب الشابي إلى التحقيق. وقال بالحاج إن عمادة المحامين بلغته والشابي بدعوتهما إلى التحقيق باعتبار أنهما محاميان، مرجحا أن تدعى قيادات أخرى من الجبهة إلى التحقيق أيضا، موضحا أن القضية المثارة ضدهم رفعتها رئيسة الحزب الدستوري الحر عبير موسي. واستغرب بالحاج سرعة دعوتهم إلى التحقيق، ورأى فيها تنسيقا مع سلطة قيس سعيد للتضييق على الجبهة وفق قوله. وكانت عبير موسي قالت يوم الخميس الماضي أن جبهة الخلاص هي جبهة مشبوهة وتتستر على الإرهاب وفق زعمها. وأضافت في تصريح لراديو AFM أنها قدمت شكاية جزائية ضد كل من أحمد نجيب الشابي وجوهر بن مبارك ورضا بالحاج ومنصف المرزوقي. وأشار الحزب إلى أن الشكايات قدمت ضد كل من سيكشف عنه البحث للانخراط في تنظيم يضم في صفوفه أشخاصا وأحزابا ذوي علاقة بالجرائم الإرهابية، ووضع محل للاجتماع على ذمة ذلك التنظيم وتجميع التبرعات لفائدته طبق القانون الأساسي المتعلق بمكافحة الإرهاب ومنع غسيل الأموال وفق الحزب الدستوري بالطبع. في ذات السياق أعلن كذلك عن دعوة الوزير السابق والمحامي العياشي الهمامي إلى التحقيق. الهمامي هو منسق هيئة الدفاع عن القضاة المعفيين 57، وأكد أنه تم إعلامه بإحالته إلى التحقيق، وذلك بتهمة نشر إشاعات كاذبة من شأنها الإضرار بالأشخاص والأمن العام ونسبة أمور غير حقيقية بهدف التشهير. من جانب آخر أكد الرئيس التونسي المنقلب قيس سعيد أول أمس على ضرورة استمرارية المرافق العمومية والتصدي لكل من يسعى إلى ضرب السلم الاجتماعي بكل الوسائل، حيث لا وجود لأحد فوق القانون وفق قوله. وأشار إلى أن أجهزة الدولة لن تبقى مكتوفة الأيدي أمام كل من يحاول المساس بها. تونس إذن عبير موسي تشتكي والانقلاب يستجيب بطلب التحقيق مع رئيس جبهة الخلاص وقيادات أخرى في الجبهة بين سعيد وموسي. ما الذي يجمع بينهما؟ هل هناك مصلحة مشتركة في ملاحقة وتحييد جبهة الخلاص؟ أم أن عبير موسي وإن أظهرت أحيانا انتقادات وتصريحات ضد سعيد هي جزء أصيل من انقلاب سعيد كما يتحدث كثيرون في الساحة التونسية؟ سيكون معنا بعد قليل السيد رضا بالحاج وهو قيادي في جبهة الخلاص من تونس، ولكن في انتظار الضيف أعيد ربما طرح الموضوع. كما قلنا جبهة الخلاص كل ما تقوم به هو التنظم، وهذا يسمح به القانون التونسي، إعلان رفضها للانقلاب، وتبحث على الحوار ولا تجد آذانا صاغية من قبل الانقلاب. أعلنت رفضها لانتخاباته وهذا من حقها، فلا أحد، وهذا التساؤل واضح يعني مطروح الآن على صفحات التواصل، لا أحد يعلم ما هو الجرم الذي يتم التحقيق بموجبه مع قادة جبهة الخلاص. أم أن شكوى عبير موسي لها وزن لدى من يتحكمون في الأمور اليوم، أو لعلها تكون جزء من هذه المنظومة؟ طيب نبدأ في استقبال بعض المشاركات في انتظار الضيف. علي مساء الخير. السلام أخويا. يا هلا بيك. الله يبارك فيك. أخي صالح، القاسي والداني يعرف أن عبير موسي وقيس سعيد المنقلب اثنان من عملة واحدة. هما اثنان من عملة واحدة. هما الاثنين ما يؤمنوش لا بديمقراطية ولا يؤمنوا فاشيين، يعرفوا كان الاختلاف ما يعرفوش الحكم الفردي. عبير موسي كانت في ايام بن علي تزغرت والله وحد الله وحد. قيس سعيد ما يؤمنش بالديمقراطيه وما يعرفهاش، ما يحبش ديمقراطيه. عبير موسي مرته
صبوا لها في الكونت نتاعها في الامارات فلوس وبالادله من البنك المركزي. كيف واجهوها؟ قلت لها ما نتونيش كي باش تكون صب لي، معناتها عندها قضايا واضحه غطوا عليها وصبوا لها فلوس، معناها تتعامل مع جهات اجنبيه يصبوا لها في الكونت نتاعها، والناس الكل تعرف. وهبطت على السيكونسات وبالصوت نتاعها تسجيلات قالت انا ما نعرفش، اما تولي صبوا لي نشكي بهم. معناها باش يوريك بلاد غابه ولات، مش بلاد قانون وبلاد طيب علي، يعني تونس دائما عرفت هكذا الحقيقه في الماضي وربما حتى في السنوات الماضيه، دوله فيها مؤسسات تبادلت السلطه جهات متعدده، ولكن فيها الاداره وفيها المؤسسات، وربما تميزت حتى على بعض دول الجوار. ما الذي حصل في تونس الان وحصل كل هذه الفوضى وهذا الارباك؟ المؤسسات كلها هدمها مؤسسات الدولة الكل هدمها، لا خلى قضاء، لا خلى هيئة انتخابات اللي يقولوا عليها مستقلة نورمالمون في الإعلام، أي إعلام ينطق يقول الهيئة المعينة مش هيئة منصبة. هيئات الكل دقدقة ما خلى حتى شيء. بلاد كاملة حتى قبل بن علي كان يحب يستهدف خصومه معناها بطريقة ذكية. هذايا أنفاس معناتها بالمباشر بالوضوح. لكن المهازل نتاع دبوس زيد، لكن العباد وصدقني احنا في كرب، ربي يفرج كربنا وبرا. تعرف تونس في حافة الهاوية. طيب لكن لم تجبني على سؤالي علي، من برأيك يقود تونس الآن؟ اللوبيات، المنظومة القديمة ما كسروش الماكينة بعد الثورة. الماكينة القديمة هي اللي تحرك في الخيوط. انا مثلا تاكسي ونعرف وندور، الماكينه القديمه ما تكسرتش، رمموها وهي اللي تخدم لها كما كان يخدم بن علي، السيركوي نتاع بن علي. طيب دعني اذهب في هذا الاتجاه طبعا، وهذا رايك بالطبع. اذا سلمنا بما تقول، سعيد هو جزء من هذه المنظومه، ربما يكون تجمعي سابق كما يقول البعض، او هو فقط حصان طروادة، أم ماذا بالضبط؟ ماذا يمثل سعيد إذن في هذه الحالة؟ هو بالنسبة لي هذا حكينا فيه الموضوع. هو بالنسبة لي كما القنطرة يتعدوا به باش يحبوا ينفذوا لهم القوانين حكم الفرد الواحد، وبعدين يعملوا له تخدم الماكينة وينحيوها. المهم حاجتهم بالقوانين وبالمراسيم وبالدستور الفرد الواحد. الديمقراطية لا في قاموسهم. طيب هذا الضمير هم، أنت تشير هنا إلى المنظومة القديمة أليس كذلك؟ المنظومة القديمة هي. طيب ولكن سعيد يدرك هذه المهمة الموكلة إليه، أم هو مثل الأطرش في الزفة كما يقال بالعامية؟ يعني معقول واحد يقوم بهذه المهمة ثم يقال له مع السلامة وهو راضي؟ هو يزغرتوا له، هو يزغرتوا له ويزينوا له وينمقوا له في الطرق وحاطينه كم 2 مليون و700 انتخبوه 600,000. احنا نخبناه، احنا تو ضده. هم شادين مرتكزين عليه باش يعديهم من القنطره، اعتبار واحد فوق جسر وباش يعبر الجسر، وبعد هما باش يطبق لهم باش يحبوا حكم الفرد الواحد، يمسحوا الديمقراطيه وجهات خارجيه. راهي معلومه يا اخي، يعني نعرفوا في وسط البلاد في وسط تونس. شكرا لك على كل حال. اشكرك علي من تونس، شكرا لك. ابو الحسن من اليمن يقول نصيحتي لاخواني في تونس، انتم في المسار الصحيح، واصلوا النضال واحذروا أدوات الإمارات، هكذا يصفها. لم يوضح طبعا ماذا يعني بأدوات الإمارات. لا، كثيرا ما تتردد أو يتردد اسم الإمارات يا جماعة في دول عديدة، دول لها تاريخ، دول كبيرة. يعني من تكون هذه الإمارات؟ هم الإماراتيين الآن تبحث عليهم بالكاد تجدهم المساكين يعني في دولة الإمارات. هي ملايين من الأجانب السعوديين الآسيويين وغيرهم، ملايين. الإماراتيين أقلية وتبحث عليهم بالمجهر لا تكاد تجدهم. أنا ذهبت للإمارات في سنوات مضت وأعرف ماذا أحكي، والكل يعني يدرك هذه الحقيقة. فمن تكون هذه الإمارات اللي صارت تتدخل وعندها قدرة تتدخل في تونس، وعندها قدرة تتدخل في مصر، وعندها قدرة تتدخل في ليبيا، وعندها قدرة تتطاول حتى على الجزائر والمغرب ودول عديدة أخرى. على كل حال هذا بينضف رأيي لأنه ليس موضوعنا الأساسي، ولكن مجرد أمر يعني يفرض نفسه. العربي من فرنسا
يقول عن طريق الواتساب: عبير موسي تريد تمزيق جبهة الخلاص لأنها هي الوحيدة التي تقاوم الانقلاب، وتريد أن ترسل رسالة إلى رئيس الدولة: إنني هنا، لأنها مشاركة في الانقلاب. يقول العربي من فرنسا. طيب صالح، مساء الخير من فرنسا. مساء الخير سي صالح. يا أهلا بك سي صالح. الانقلاب في تونس هو معناها ادوار مقيمه من فرنسا، ما بين فرنسا وما بين الجزائر. الامارات ما عادتش داخله في الموضوع هذا، واللي قائمين بالانقلاب ليس سعيد هذا ما هواش يعني السيد باسبارتو. اللي قايمين بالانقلاب الجنرالات. شوف بعد الاجتماع الفارط اللي مجلس الامن القومي